هذا مزاد الفاو. الاسعار الخشن 60، 50، 70، 80 حسب الحجم. ابو الكيلون اكو كلداني، اكو وسط، اكو خشن، يعني حسب الوزن. هذا موسم نهاية الموسم الصبور ونهاية موسم الزبيدي. السمكة بعد منها وهيك تغل ان شاء الله، بس هاي الشهرين بعدين تكثر خير من الله تصير. هذا البرطام شوي قلي صف التمن فوق التمن كل شيء يصير. كيلو مالته 6000 دينار. هذا السمان مو الهامور، هذا السمان يبيعونه اهل بغداد، يبيعونه هامور بغداد بصره اكو عالم ما تعرف. حبيبي هذا سمان كيلو مالته 7000 دينار. هذا عندك المخلوطه، هذا الروبيان، روبيان الشحيمي، يعني هذا الروبيان الشحيمي 3 كيلوات ب 10000، 3 كيلوات ب 10. هذا المزلبق شوي اكبر من الناعم، كيلو مالته 14000، كيلو ب 14000. هذا الضلع 3 كيلوات ب 10. شوف العيون، شوف الخضار، كيلو مالته 3000 دينار. تعال هذا الجش 3 كيلوات ب 10، جش عراقي. هذا السمك المتوفر. عين.